سلام الله عليكم إخواني أخواتي. اليوم كنقدم لكم واحد ال meuble سكني R+2 100 متر مربع. إن شاء الله غنصوروا لكم ال meuble من الدخلة ديال مدينة حد السوالم، الطريق اللي كتوصل حتى ليه. إن شاء الله نعطيكم فكرة على الشارع والطريق اللي كتوصل حتى ال meuble بإذن الله. meuble مصلوح مزيان، fini مزيان، في موقع ممتاز ما شاء الله، كيتواجد تجزئة أركانة. meuble مشمش جا في موقع ممتاز في مدينة حد السوالم، في ال centre ديال المدينة. غنبداو لكم التصوير ان شاء الله من البداية ديال مدينة حد السوالم، وانت داخل على حد السوالم من اتجاه ديال الدار البيضاء. ان شاء الله غتشوفوا الدخلة منين ندخلوا والشوارع كيفاش دايرين. هنا عطيناكم بعض الصور بسيطة على ال meuble كيفاش داير من الداخل. هذه هي الطريق اللي كتربط ما بين الدار البيضاء ومدينة الجديدة. هذه الدخلة من جهة الدار البيضاء، هذه البدية. هنا على اليسار كيتواجد رياض الساحل الزهراء، وعلى اليمين الوحدة. هنا فين كاينين الأبناك. على اليمين كاين station بترومين هو اللي غادي نتقادو معاه دابا. على اليسار كاين كارفور، كيفرق بيناتهم غير طريق الرابطة بين الدار البيضاء والجديده، طريق كبيرة double voie. الناس اللي اول مرة كيشاهدوا الفيديوهات ديالنا، حنا صراحة كنعرض عليكم فيديوهات اغلبيتها من مدينة حد السوالم. كنخدموا النواحي ديال المدينة ونخدموا مناطق اخرى. بالنسبة لمدينة حد السوالم اللي ما كيعرفهاش، مدينة جات ما بين الدار البيضاء والجديده، قريبه الجديدة اولا بعيدة على الجديدة 70 كيلومتر، وعلى مدينة الدار البيضاء ب30 كيلومتر، وقريبة للبحر ب12 كيلومتر. جات في موقع استراتيجي microclimat، جات يعني بعيدة على l'humidité، قريبة للبحر ب12 كيلومتر، يعني شبه ساحلية أو نقدر نقولوا ساحلية. هذا الشارع او الطريق اللي كتهبط لسيد رحال نيت البحر. على اليمين كاين تجزئة الوحدة والراجا، وعلى اليسار فجر النصر جوج. هذه هي lotissement اللي كاينه جديدة بالمدينة. نعطيكم فكرة على ال meuble فين جا. كاين بعض المرات الناس كي ديروا كتبوا لنا في الكومونتيرات كيقول لك علاش كتوريونا غير الدار من الداخل وما كتوريوناش الشوارع من الخارج. اليوم كنقدموا لكم هاد الدار يعني الشوارع ديالها ابتداء من الدخلة ديال المدينة وصولا الى الدار، وان شاء الله نصوروا لكم الدار من الداخل كاملة ونعطيكم جميع التفاصيل باذن الله. هكذا الناس تاخذ فكرة شوية على الشوارع ديال المدينة. مرة نديروا لكم فيديوهات بحال هكا، وانتظروا ان شاء الله واحد الفيديو ان شاء الله نحاول ما امكن نقربكم من جميع الشوارع ديال المدينة وبعض الاماكن اللي مشهورة في المدينة، مثلا الشوايه او المدارس او الملعب البلدي او اشياء اخرى، او جميع المرافق اللي سمحات لي الفرصة نصورها. ان شاء الله غنحط لكم فيديو بالتفصيل ان شاء الله على المدينة. دابا حنا هنا في الشارع اللي كيدخل للدار. الشارع راه double voie، كيدي وكيجيب. هاد البلاصة تجارية، والدار اللي ان شاء الله غنصوروا لكم شبه تجاري، يعني عندها الحق في كراج في ال rez-de-chaussée، يعني مرآب. دابا حنا في هاد الدار هادي مديرينو بيت، يعني ما درناهش كراج، وكاينه امكانية ديال اللي بغى يفتحوا كراج يمكن يفتحوا كراج. فيديو غيكون طويل شوية، لان ان شاء الله بغينا نوريكم الدار فين جات بالضبط والبعد ديالها على ال centre ديال المدينة. هذا هو السبب اللي خلانا نطولوا شوية الفيديو. تقريبا كما كتشاهدوا راه على السيارات تقريبا شي 4 دقائق تقريبا اللي بعيدة على ال centre. هذه هي الدار اللي جات على اليمين، هي هذه اللي en face لينا دابا. دار كما كتشاهدوا جوج ديال الطوابق وسفلي، سفلي امكان ديالكم تزيدوا فيه كراج ان شاء الله. الشارع ديال اللي قدام الدار، يعني lotissement مازال جديدة، باقي فيها البني كيتزاد، والثمن اللي فيها صراحة ثمن جد مناسب، لان الديور اللي كاينين هنا كاين كيطلبوا ثمن زايد على هاد الدار هادي بزاف. يعني هاد الدار لظروف خاصة قررنا اننا نديروا واحد الثمن ان شاء الله، ثمن يعني هوته كما يقال. الثمن اللي كنطلبوه هو 139 مليون. طبعا هاد الثمن قابل للتفاوض. هذه هي الدخلة ديال الدار، دخله مخدومة مفينيه مزيان تبارك الله، الدروج واسعين اللهم بارك. الدروج بالرخام من التحت حتى الفوق ان شاء الله كما كتشاهدوا. نعاود نصور لكم الباب من الداخل ديال الدخلة ان شاء الله. دور الكاميرا، هو هذا ما شاء الله، باب ديال الحديد بزواقه لازير مخدوم مزيان، الزاج راكب. بالنسبة للبيبان ديال l'entrée ديال العمارة كلهم بيبان ديال العود ما شاء الله. بالنسبة لهاد السفليه اللي كنصور لكم دابا، انها فيها جوج ديال البيوت وصالون وجوج ديال الحمامات ومطبخ و la cour. finition ممتاز ورائع. على الدخلة كنلقاو ال vasque والمرايه ما شاء الله. قدام جاو قدام الحمام، الحمام المشترك. الناس اللي اول مرة كتشاهد القناة ديالنا ما تنساوش تدعمونا، ديروا لينا abonner، ديروا لينا like الفيديوهات ديالنا، تشجعونا ويوصلكم دائما الجديد ديالنا. صراحة سعدات اللي غتكون من نصيب ديالو هاد الدار هادي، لانها دار صراحة رائعة بما تحمل الكلمة من معنى. عندنا البيت الاولاني ما شاء الله، صباغه الخيال، فيه بلاكار ما شاء الله، عنده الشرجم كيطلع على la cour اللهم بارك. عندنا la cour اللي هو هذا الباب بالزاج، la cour كبير ما شاء الله، يعني حافظ على المساحة القانونية الموصى بها من طرف الناس ديال العقار، يعني 16 متر مربع. كاين عندنا فيه حتى هو روبيني، وعندنا هذا هو البيت اللي يقدر الانسان اللي بغى يرجعو مثلا كراج يقدر يرجع كراج. عندنا المطبخ ما شاء الله، مطبخ غزال متيسع اللهم بارك، بلاكارات الفوق لتحت، بلاصة ديال ماكينة الصابون ديال الثلاجة ما شاء الله رائع اللهم بارك. بالنسبة الناس اللي بغاو يتواصلوا معنا فالرقم ديالنا هو اللي على الفيديو. دابا ان شاء الله هادو هما الدروج ما شاء الله بالرخام و l'inox passamano inox. غنصوروا لكم دابا ال premier étage، هي هادي. شوفوا الدروج كيفاش مخدومين فيني مزيان ومريحين. عندنا مع البديه عندنا ال vasque والمرايه مع الدخلة en face الباب، وعلى اليمين ان شاء الله كينوجدوا المطبخ. مطبخ كما كتشاهدوا بلاكارات مخدومين مزيان الفوق تحت. بالنسبة لل plafond كاين نيون وكاين LED les spots ال panel LED. وعندنا تبارك الله بالنسبة لهاد ال premier étage عندنا فيها جوج ديال الصالونات كما كتشوف الزواقات اللي كاينين عندنا ديال القبص الفوق، الزواقات ديال الصالون. عندنا تبارك الله جوج صالونات، séjour وبيت نعاس ومطبخ وجوج ديال الحمامات. كيختلف على ال deuxième étage. deuxième étage ما عندناش فيها جوج صالونات، عندنا فيها جوج البيوت وصالون وجوج الحمامات ومطبخ. عندنا البالكوات في ال premier étage، في ال deuxième étage. هذا البالكو ديال ال premier étage تبارك الله كاين ال passe-mano ديال l'inox بالزاج تبارك الله، داكشي غزال اللهم بارك. بالنسبة للشمس راها تبارك الله مشمسه على جوج ديال الجهات، من جهة la cour ومن جهة ديال ال façade. هذا الحمام ديال بيت النعاس، حمام غزال ما شاء الله اللهم بارك. عندنا بلاكار، جوج ديال البيبان ديال الخشب coulisse تبارك الرحمن. وعندنا البالكون جا عندنا فيه بلاصة ديال l'installation ديال ال chauffe-eau سواء كان غاز او électrique. ها ال prise ديالو. الحمام المشترك هو هذا اللي قدامنا ما شاء الله جاهز سيدي، غير جي اسكن. الاوراق جاهزة من نهارك تكتب. اجراءات ديال ال notaire اللي كتاخد واحد المدة لا تتعدى 4 ايام، وتاخد السويرتات ديالك وتبدا تستغل السكن ديالك ان شاء الله. كما كتشاهدوا معايا ال passe-mano inox مخدوم بواحد الشكل اللي رائع، fini مزيان. دروج بالرخام مريحين من التحت حتى الفوق. دابا غنصوروا لكم ال deuxième étage، يعني الطابق الثاني. الطابق الثاني الاختلاف اللي بينه وبين الاول هو انه في جوج ديال الغرف وصالون، جوج الحمامات، مطبخ. والطابق الاول اللي صورنا لكم فيه جوج ديال الصالونات وغرفه ديال النوم فيها حمام ومطبخ وجوج ديال البالكوات كيف الطابق الاول كيف الطابق الثاني. كما كتشاهدوا معايا هذا هو الصالون. الصالون ما شاء الله كبير، نعطيكم فكرة على الصالون. دابا غنصور لكم المطبخ اللي جانا هو الاول على اليمين. دائما كيف ما عودتكم كيكون الصور من جهة اليمين. مطبخ كبير ما شاء الله. هذا هو الصالون، صالون ما شاء الله مساحة كبيرة، صباغه الخيال، الزليج مفيني مزيان تبارك الله، les spots اللهم بارك. ان شاء الله الناس اللي غيكون من نصيب ديالهم هذا ال meuble هذا صراحة غيشريو راحة بالهم، لان lotissement صراحة lotissement سكنية بامتياز 100% تقريبا، والسكن تقريبا كله R+2، ما كاينش R+3، يعني منقوص عدد يعني ديال السكان، يعني كل دار كيكون فيها سفلي première deuxième. انا صراحة يعني ماشي زعما باش نبيع هاد الدار او لا، يعني صراحة يعني lotissement الوحيدة اللي كاينه مدينة حد السوالم R+2 سكني هي هذه. كاينين lotissement ات اخرين كيكون فيهم تجاري troisième، وكيكون فيهم سكني troisième، وكيكونوا الزناقي الصغارين وطوال، كتلقى صف طويل، كتبغي تدور مثلا في الزنقة كتلقاها بعيدة. هنا الزنقات قصار، يعني ما كاينش البعد بزاف وما كاينش العلو، ومساحات صغار ما شاء الله اللهم بارك. الناس دابا غادي نصور لكم ان شاء الله السطح، السطح اللي جاب مساحة كبيرة و finition ما شاء الله معتبره. السطح عندنا فيه واحد البيت اللي فيه ثلاثة البريزات، وفيه بلاصة ديال ماكينة الصابون، الباسامانو اللي قبل الخرجه ديال السطح ان شاء الله. وعندنا بالنسبة للسطح عندنا الباب ديال الحديد، باب blindé، زليج ما شاء الله غزال اللهم بارك، ومخدوم مزيان، finition معتبره ما شاء الله. كاين الزفت، كاين اشياء يعني مخدوم على يعني خدمة ديال النفس صراحة، يعني ما عمر غيكون ان شاء الله مشكل باذن الله. وعندنا واحد البيت اضافي هنايا اللي مديور على حساب دار فيه الاغراض او لا ماكينة الصابون او لا اشياء اخرى، هو هذا البيت. عندنا كيف قلنا لكم من قبل ثلاثة البريزات ما شاء الله، بلاصة ديال installation ديال الثلاجة. وعندنا فوق ديال البيوت عندنا les câbles d'antenne ديال ال parabole. الناس اللي بغاو يتواصلوا معنا على قبل هذا العرض، راه العرض لحد الساعة مازال موجود. الرقم ديالنا هو اللي على الفيديو، تقدروا تتواصلوا معنا، راه الارقام ديالنا فيها الواتساب. للاشارة فان هذه بدون وسيط، كنعاود نكرر ان الرقم ديال صاحب الملك بدون وسيط، اللهم يسر.